السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتاقت لكم كومة كومة. صورت وياكم عشان البسيط. انتوا تعرفون كل ما يجي ابراهيم من الشغل يعني مشاوي، يعني العشاء يكون مشاوي. سوى الكباب، سوى الخلطة مالته وشيشه. سوانا الزلاطة، عاشت ايده كانت كلش طيبة. لهانة وجزر، طماطة وخس وليمون، خلي عليها شوية ملح. حضرت الفواكه، خلي التعلولة. وبعدين قام يشوينا. شوى تكة اللحم والبصل والطماطة أول. وبعدين شوى تكة الدجاج. وبعدين شوانا الكباب. آخر شي وبس. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. احبكم كومة كومة، لا تنسون الاشتراك بالقناة. عندي الجهال ما يحبون الكباب، سويت لهم كبة. احبكم كومة كومة، يلا باي.